شوي تطورنا، كنا نشتغل ثلاث سوا بس تطورنا شوي وفتحنا أكثر من مطعم. حاليا فتحنا 4. فأنا استلمت فرع، لؤي لي فرع، معن فرع، وشخص الفرع. لا لله شغلته كبيرة، بده مطعم نظامي، ما نقدر نشتغل هذا الأكل سريع عندنا.